اذا انت في العزيزيه وتبغى كافي رايق، او جاي العزيزيه وتبغى تروق بكافي، هذا الكافي هو المناسب لك. واه هيلو والله بلعوة. اليوم حبيت اشارككم تجربتي في كافي زوني المميز اللي في العزيزيه، واللي لفتني عندهم يعززون لكم بحفلاتكم، زي هذا مسوي مناسبة وجايب ورد ومعززين له. الصراحة اول ما تدخل المكان يلفت انتباهك التصميم والجلسات الهادية اللي تعطيك راحه، سواء جاي مع اصحابك او تبغى تقعد لحالك وتشتغل على اللابتوب. ولا تنسون عندهم جميع انواع كيكات الهبه، من مانجا وفلاتفت، كل الكيكات اللي تشتهيها موجودة عندهم. وعندهم قهوة مميزة مختصة تميزهم الصراحه، وعندهم قسم bakery مختص ايضا. والحلو والاحلى اني تصورت مع عيالكم وانبسطت مع بعض، وهذا المكان كان مليان بمتابعيني، سعيد جدا اني شفتكم. ولا ما عندهم بس مجرد قهوه، عندهم جميع الالعاب اللي تفكر فيها، يعني راح تستمتع. هذا اللي طلبناه انا وصاحبي، قررنا نطلب مشروبات مختلفة عشان نجرب اكثر من خيار. هو طلب passion fruit، مشروب بارد ومنعش خصوصا في هالاجواء. انا اخترت iced latte، صراحة كان مضبوط ومتوازن بالنكهات، لا حالي بزيادة ولا مر. اللي يميز الكافي مو بس جوده القهوه، حتى تعامل الموظفين لطيف وسريع، والمكان نظيف ومرتب. اكثر شيء عجبني ان الجو العام مريح ويخليك تبغى تجلس وقت اطول. فاذا كنتوا في العزيزيه وتدورون مكان رايق مع قهوة لذيذة ومشروبات مميزه، انصحكم تمرون على الكافي زوني، تستمتعون بالتجربة زي ما استمتعنا احنا. هالكافي خلاني اكتشف خويي وصدمني انه معاه جوال مافيا، ما ادري وش جابه معاه، يصدم. والزبده انه هو مستمتع في العصير passion fruit، يقول لذيذ ومسرسح. والصراحة اتفقنا انه ويانا هالكافي من جد ثقة ثقه.